به بعد القلة، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله الطيبين وأصحابه الغر الميامين، ما اتصلت عين بنظر ورأت أذن بخبر، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا أيها الإخوة المؤمنون، أولا أشكر الله سبحانه وتعالى الذي وفقنا أن نقيم هذه الحفلة الميمونة المكرمة، ثم أشكر القربيين الذين أجروا هذه الحفلة لإصلاح المسلمين، ثم رئيس هذه الحفلة الميمونة المكرم ومديرها الماهر، وإخواني المسلمين الذين جلسوا أمامنا، أرحب بكم ترحيبا حارا من صميم قلبي، وأهنئكم بتهنئة الإسلام، ولكم من الله حسن الكلام وفوزي. فإني قمت بين أيديكم لألقي عليكم خطبة وجيزة حول هذا الموضوع، أي الموضوع أهمية الصلاة في الإسلام، والثاني أهمية السياسة الإسلامية في وطننا بنجلاديش وطريق إقامتنا في هذه الزمان الحاضر. فإني قمت بين أيديكم لألقي عليكم خطبة وجيزة حول هذا الموضوع أيها الإخوة المسلمون، إن وفق الله سبحانه وتعالى. أولا أذكر أمامكم نبذا من أهمية الصلاة، وهي إن الصلاة في الإسلام فصيلته كثيرة وعادته كثيرة، وفي الصلاة ثواب كثير. قال الله سبحانه وتعالى في القرآن الفرقان: إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. وقال أيضا: قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. وقال الله سبحانه وتعالى قال أيضا: يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم لعلكم تفلحون. وقال تعالى أيضا: فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض، وإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض، وإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله، أي وابتغوا من رزق الله. قال الله سبحانه وتعالى ذكر في هذا المكان الرزق، لا بل الفضل أي الرزق. قال وابتغوا من رزق الله، أي واطلبوا من رزق الله في الأرض، فانتشروا في الأرض وابتغوا من رزق الله. أيها الإخوة المسلم، قال الله سبحانه وتعالى عن بعض الأنبياء في القرآن، مريم عيسى بن مريم، قال في القرآن: ربي وأوصاني بالصلاة والزكاة. وسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم عن شأنه قال أيضا: وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها. كيف يهتم أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الصلاة؟ كان عمر رضي الله تعالى عنه يسير في طريق من طرقات المدينة فمر بدكان، وقال وإذا في داخل هذا الدكان أبو لؤلؤة من المجوسي يصنع. فقال له عمر: قال فما صنعتك؟ قال أنا حداد ونجار. قال فما شغلك؟ قال أنا أصنع الرحى، والرحاه جمعه في اللغة العربية رحى، وهما حجران يوضعان أحدهما فوق الآخر ليطحن القمح والشعير بينهما، هذا هو الرحى. ثم قال عمر: أيها المجوسي، ماذا إيش تريد أن تفعل هذا المكان؟ قال: إن أنا أصنع شيئا يسمع به أهل المشرق والمغرب. وجادل حينئذ بين عمر وبين المجوسي. مضت السنة الواحدة وأراد المجوسي أن يقتل عمر. عندما ذهب أن يصلي في المسجد صلاة الفجر،
وصلى وقام في المصلى، وكان المجوسي مضفيا على المنبر. عندما بدأ صلى خرج المجوسي من المنبر وطعنه 3 عنات، وطعنه 3 عنات، ليس بواحد ليس بثان بل 3 عنات. وقعت الأولى في صدره، والثانية في جنبه، والثالثة تحت سرة عمر حتى مزق بطن عمر ووقع على الأرض. عندما استيقظ من الصلاة أول كلمة قالها لعمر: أصلى الناس؟ أصلى الناس؟ هل صليتم أم لا؟ أصلى الناس؟ قالوا: نعم يا أمير المؤمنين صلينا. قال: الحمد لله قال: الحمد لله لا حظ في الإسلام لمن ترك الصلاة. عندما جاءت سكرة الموت وجاء ملك الموت عزرائيل عليه السلام عند رسولنا صلى الله عليه وسلم، حينئذ كان يقول: الصلاة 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 وما ملكت أيمانكم. اللهم الرفيق الأعلى. إن الوقت قليل أيها الإخوة المسلم، فلهذا أنا أختصر قولي وخطبتي الآن أن أذكر أمامكم نبذا من أهمية السياسة الإسلامية وطريق إقامتها في وطننا بنجلاديش. قال الله سبحانه وتعالى في القرآن الفرقان: ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه. وفسر المفسرون هاتين الآية: لا تقوم الساعة ولا الأمن ولا السلامة ولا السياسة ولا الطمأنينة في بنجلاديش وفي غير العالم بغير الإسلام في العالم أيها الإخوة المسلم. فلهذا أنا أقول أهمية الصلاة، أهمية السياسة الإسلامية في وطننا بنجلاديش ضروري وواجب علينا أن يقامها. ولكن الله سبحانه وتعالى وعد المسلمين ليستخلفوا في الأرض كما استخلف داود وسليمان. قال الله سبحانه وتعالى: يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض ولقد آتينا داود وسليمان علما ولكنه لما لا يستخلفون في هذه الزمان الحاضر. انظروا إلى أحوال المسلمين في فلسطين كيف يقتلون ويضربون بغير حق ويحرمون، والآباء فيها يبكون والأطفال فيها يبكون، والنساء مغصوبات العفة في أيدي اليهود المحتلة، والمقصد الأقصى مغصوبة أيضا أيها الإخوة المسلم. يا لها من التعجيب، يا لها من التعجيب. أنتم تصلون على المساجد وهم يصلون على الركاب، ولكن الله سبحانه وتعالى قال: وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفوا في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم. فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا جميعا لإقامة السياسة الإسلامية في وطننا بنجلاديش. قولوا جميعا آمين. اللهم انفعنا بما سمعنا وبما خطبنا. اللهم تقبل منا ومنكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.